ما رايك في هذيك خويا؟ هذيك مولد متاجر، وما عمر يكون مولد متاجر احسن من متجر. غتمشي انت دير واحد القضيه، شوف شي واحد مصاوب واحد store بمولد متاجر، وسير شوف واحد صاوب store ب WooCommerce ولا نقولوا حنا WordPress. سير شوف الفرق، انت براسك غادي تعرف الفرق، ما غاديش تحتاجني انا نقول لك شي حاجة باش ما نتسماش انني اميل او انا غنبقى محايد. غنقول لك شوف store مصاوب مولد متجر وشوف واحد مصاوب store بال WooCommerce وقارن، انت براسك غادي تبان لك الفرق. حنا الموقع ديال مايتك ديال هذا المحل صوبناه في ال WooCommerce، صوبناه في WordPress. حتى ان شاء الله الا كبر الموقع وهذا ديك الساعة ان شاء الله راه نقدروا نمشيو ل des technologies اخرين اللي يقدروا انهم يعني يساتيسفيو les besoins ديالنا. ستيف، ما رايك خويا؟ اي مولد متاجر، نعاود نجاوبك، اي مولد متاجر لا يمكن باي شكل من الاشكال ان يكون مثل متجر الكتروني حقيقي. يعني غيجي اخويا انت دابا غتصاوب واحد store عن طريق مولد متاجر، وغيجي واحد يصاوب site عن طريق WordPress، غيبان هذاك ال site مليار في المية professionnel على ال site web ديالك، وغيبان professionnel وغيبان تعطى حتى ديك الثقة في هذاك المتجر. خويا استفرادي، انا انت تنقول لك غادي تمشي شوف site مصاوب بال WooCommerce وشوف site مصاوب بمولد متاجر، قارن راسك، غتجاوب راسك براسك، غتشوف هذا تقول واو وغادي تمشي تصاوبو. واش اخويا شحال الوقت باش نقدر نبدا؟ خويا انا تيبان لي الا كنتي مجلج يعني والو تقدر تحتاج واحد 15 يوم، اما الا كنتي دري شوية نويزق راه عندك واحد الصويمينه انت ال store ديالك واجد، واخا الناس راه تيصاوبوه في يومين.